بسم الله. اليوم راني غادي ندير لكم واحد ال flan تاع بكري. هاد ال flan تاع بكري هذا غير الحليب. عندي هنايا خصه زوج كيسان تاع الحليب، ندفيوه هكايا واحد شوية يدفى، ماشي يغلى. ça y est déjà راني غادي نخويه، وراني درت مغيرفه دوك نوريها لكم. ها هي غادي باش ما يجبدليش. صفيتو يعني كان قبيلة كحل، دروك راني صفيتو هنايا. ها هو نزيدو نعصروه هنايا يكون رطاب، ونخليوه يبرد ودوخ يجمد. والحكه هذه هي الحكة، هاي اللي ما يعرفش الحكة هذه هي، هذه تاع الخرشف، يقلعوها من الخرشف كي تطلع دير النواره يقلعوها منها. اللي ما يعرفهاش، ما اللي يعرفها راه باينين، كاين اللي يعرفوها يديروها. هذه بكري كنا يديروها بزاف، واليوم راه كاين داك ال flan ولاو يديروا ال flan. وتطحنيها، ها هي مطحونه، ها هي مطحونه. دير هكا، دير واحد المغرفه، دير كيما هكا، ديروا هذا، ها دير غير قد هذا، ديرو في الحليب وتدفيه غير واحد شوية يدفى، غير بين ما يحمى هكا شوية يولي دافي. ايوا وديرو هنايا صفيه بهاد الكتانه، ديرو كتيتنا هكا رهيفه، وديرو في الصفايه وتصفيوه، ومن بعد يجبد واحد شوية. دوك نوريه لكم جامد. ها ها بسم الله. الجبن تاعنا ها هو جبن، ها ها لو كان تخربوا فيه يطلق الماء حتى تجيو غادي تاكلوه، عاد كلوه وديروه في الفريجدان يبرد، وهو déjà من هذاك بارد في الساعة يزيد يبرد. حنايا ماناش غادي ناكلوه دروك، ما نجموش نخربوه فيه يعني. وهاد الجبن مليح للكبده، مليح لا شما خاطر ديك الخرشف دواء مليحة، ديروه وساهل ماهل. و déjà ديك الحكة رخيصة، 5000 دير لك شحال تشري، دير لك شهر. هيا هذا هو، تاكلوا بالصحة والراحة وان شاء الله توفقوا فيه. ساهل غير دفيوه واحد شوية باش ما تخسروش فيه، واحد 10 دقائق يكون جامد.